تعي وراي يلا. يلا. حيوان. اتركني ولك، عم بقول لك اتركني. يا واطي. اسمعوا لك، في إلي عندك أمانة، يا أما بتعطيني إياها هلا يا بخليك تندم على الساعة اللي ولدت فيها. خلص أمرك، بس لا تضرب، لا تضرب، بتاخده بس لا تضرب. يا ربي انتبه. يا ربي انتبه. ليك النس ليك. ولا ولك واطي، ولك كذاب وعديم الأخلاق وكمان غدار. أنت شو مفكر حالك ها؟ بطل ما؟ تعال لك يا حقير، تعال. تعال. تعال لك. حيوان، اقعد هون ولك، اقعد هون. عديم الأخلاق والضمير، لك مو خجلان من ابتزازك لمرأة؟ شو أعمل فيك أنا هلا؟ قل لي شو أعمل؟ اقتلك؟ احكي ولك، موتك بأرضك؟ ها؟ اقتلك؟ بدي موتك، دخيلك لا تضرب. وقف وقف، ما رح أقرب على الست ديالا مرة ثانية. أنت جرب تقرب، ولك بس قرب منها، بهداك الوقت أنا اللي بدي أورجيك شو بدي أعمل فيك يا كلب. حيوان، قرب منها وبتشوف، والله لموتك بإيدي، موتك ولك. أختي ديالا، يلا خلينا نمشي، خدي هاد، خلينا نروح. ديالا، ما لازم كنتي تعملي هيك، ما فيكي تتركيني هيك، أنا عم موت. ما لازم نتركه هيك. مو مشكلة، ما بيصير شي لهالخنزير. يلا نمشي. اسمع مني، ما لازم نتركه هون. إذا مات بيكون استاهل الموت. هذا الحقير ما بيستاهل حدا يشفق عليه. ديالا، يلا، ما لازم نضيع وقت أكثر من هيك، لسه في عنا روحة لعند الأحمر. يلا ديالا، يلا. بس خلينا نتصل بالإسعاف قبل. يلا، يلا بسرعة.